جرى ايه يا معلم خوسيه ريفيرو؟ مالك قطعت معايا مرة واحدة كده؟ ولا بترد على مكالماتي ولا مسجاتي ولا حتى بتعمل لي لايك على اي منشور بنزله على الصفحة بتاعتي؟ انت زعلان مني ولا حاجة؟ اسكت يا عم كولر اسكت. ده انت جبت لي مصيبة ولبستها لي. اصل بتوع الاهلي عرفوا اني بكلمك وان انا وانت اصحاب، وبقول لك على كل حاجة بتحصل في النادي، وساعات انت اللي بتحط التشكيل. فحلفوا عليا ان لو اتكلمت معاك تاني هيمشوني من النادي. طب ده اسمه كلام برضه؟ ما انا قايل لك ومأكد عليك لما تيجي تكلمني اعمل نفسك داخل الحمام علشان ما ياخدوش بالهم. المهم دلوقتي، طبعا انت ضايع من غيري في الاهلي في اخر فترة دي من ساعة ما بطلت تكلمني. يا عم تنيل، ده انا ربنا كرمني والدنيا ماشية معايا زي الاسهال. قعدت في كاس العالم للأندية تقول لي الدافع، لحد ما الدنيا نيلت معايا في ماتش انتر ميامي وبالميرس. واول ما بطلت اكلمك عملنا حتة ماتش نار مع بورتو، وكنا هنفوز عليهم 4-3 بس للأسف اتعادلنا. وبعد كده بقيت بفوز بالأربعات والخمسات في تونس. الحق عليا، ما انا كنت عايز مصلحتك، ما انا كنت بدافع والدنيا كانت ماشية معايا. وبعدين انت عمال تجيب في صفقات في الهجوم، بن رمضان ومحمد شريف وزيزو، وانت عندك وسام ابو علي ما كانت اهداف. هاتلك يا عم مدافعين ثلاثة حلوين كده. منك لله يا كولر. وسام ابو علي مشي يا اخويا، قعدت تقول لي شد عليه شد عليه وافحته في الملعب لحد ما الواد اتعقد ومشي وراح يلعب في امريكا. ونفس القصه علي معلول، قعدت تزن عليا لحد ما مشيته. يا عم ريفيرو انت مش مسيطر علشان مش بتاكل تايجر. المهم، انت كده بقالك شهرين ما بعتليش الايجار بتاع الشقة اللي قعدتك فيها في الهرم. هو ده رد الجميل برضو؟ ده انا مقعدك في فيلا مش شقة. يا اخي انت ما عندكش دم. جميل ايه وفيلة ايه بس؟ ده انا ما قعدتش في الشقه اسبوع، وراح صاحبها جالي وقال لي كولر كان مأجرها اسبوع بعد ما مشي وسحب التأمين وسافر. لولاش الكابتن خطيب الله يبارك له اداني اوضه في التتش وقعد فيها. وبعدين انت لابس كده ليه؟ انت سبت التدريب ولا ايه؟ يا عم تدريب ايه بس؟ هي دي شغلانة تأكل عيش؟ انا دلوقتي شغال مقاول انفار كبير في سويسرا. يعني عندك نقلة زلط، نقلة رملة، شكاير اسمنت، اجيب لك الانفار بتاعتي يطلعهم لك في منت. ماشي يا عم المقاول. المهم دلوقتي انا الدنيا زاطت عندي في اللعيبه في الاهلي، ومش عارف اخلي مين اساسي ومين احتياطي، وكلهم لعيبه فرز اول. يعني عندك امام عاشور وزيزو وبن شرقي وبن رمضان وتريزيجيه ودي يونج هيصه. لا لا، سيبك من دول كلهم. انت في الهجوم حط الواد طاهر، وتحتيه قفشه والشحات والسوليه، ووراهم حط كريم ندفد ويحيى عطيه الله واكرم توفيق. اما في الدفاع بقى، بس يا عم انت، انا غلطان اني سالتك اساسا. ده انت عايش في البتنجان. ده تلات ارباع اللعيبه اللي قلت عليهم مشوا من النادي، وشكل معرفة السودا بيك هتخلينا مش وراهم.